المشتركة بين المغرب والليبي ان شاء الله يا رب. سير حسين الصبر. حيت déjà شاركت في ال festival في وسط الخميس. لمشاركة فرق ونجوم من قناوة، وركزت الجمعية على أنه يشارك في هذا المهرجان الشباب ديال هذا الفن القناوي، قصد التعريف به في المنطقة والجهة. والسي بو يعقوبي تحدثوا فيها على الفن القناوي بين الماضي والمستقبل، يعني انه الفن القناوي كان في الاول كنعرف الفن القناوي كاسم، كان فيه غير اسم، كان دابا تطور ولا فيه واحد الالات الموسيقيه، حتى انه تطور حتى ولا فيه واحد la fusion، واحد المزج بين الموسيقى. festival التصويره ولا المباراة مع المعلم عتيق، وتلاقينا مع السي وزير، قلنا له ودي بغينا نديرو مهرجان، بغينا نديرو سميتو. قال لك مرحبا. فاش كتبغي تصيفط شي حاجة للمندوبيه هنا كيقول لك خصك تطلع على الرباط، فهمتيني؟ صافي ديك هاد العام ما درتش، ما قديت لا dossier لا والو، صافي خليت نطلقوها في يد الله، فهمتيني؟ ما مشرف على هذا المهرجان هذا. الدورة ديال الندوة الصحفية دازت رائعة رائعة في سميتو في القاعة ديال الراضي البلديه. شكرا للاعلان اللي حضروا معنا، شكرا للناس ديالنا. هذا العام ال programme اللي غيكون ان شاء الله غني على كل شيء الفن القناوي. ان شاء الله تكون عندنا ليلة قناويه نهار الاربعاء ان شاء الله اولهاو، حديقة اولهاو، اللي تكون ان شاء الله رائعة مع النجوم الفن القناوي. الليلة اللي غتكون spéciale، اللي غيكونوا فيها شي حاجة روحانيه، غيكون ان شاء الله الخميس والجمعة والسبت بالمسرح الهواء الطلق. ان شاء الله غيكون واحد ال programme اللي غني. هذا الخير هذا اللي كاين. الاهم ديال هاد الدورة هذه ان شاء الله غتكون استثنائيه، غتكون من الماع النجوم الفن القناوي في المدينه. نتوما كتعرفوا قناوه في اكادير كاينين عندنا جوج قناوه، كاين اسم كان الناس العبيد وكاينين المرساوي قناوه. الاهم ديال هذا المهرجان هذا، حنا تبارك الله شرفنا المجموعات ديال الشبابية بين اسم كان بين قناوه والمرساوي. نشوفوا ان شاء الله ال programme غنوريه لكم. الاهم ديال الناس اسم كان معنا كانكا سوس من الدشيره، كاين معنا المعلم هشام الداعي كيدير هادشي ديال ال fusion، programme كتشوفوا فيه. وكاين معنا عاوتاني النهار الثاني ان شاء الله معنا تالونات. النهار الثاني ان شاء الله غيكون عندنا واحد الليلة عيساويه مع ايوب البرشاني، الدري ديال عيساوه، نديرو شوية ديال عيساوي نخدمو شويه غيكون. استحضارا للجذور الافريقية للفن القناوي، هل سنجد مشاركة لمهاجري جنوب الصحراء المستقرين بالمغرب في جانب ما من هذا الملتقى؟ السؤال الثاني، أثار انتباهي في البلاغ الصحفي ما سمي باللقاءات الموسيقية المرتجلة. ما بغيتهاش الفلوس، ما عندي ما ندير بها. علاش خصني ننجح الدورة ديالي؟ علاش بعدا تشوفوا دابا هاني جوني كاين المعلميه اللي باينين الدورة السابعة الثامنة ان شاء الله بغات تكون. علاش انا دابا ديما داير الثقة ديالي في الصحافه؟ الصحافة راه كيعرفوني، راه ما خليت فين مشيت نتاعيطوا ليا شي حاجة ديال سيدي بوجمعي هنا وشي حاجة تاع التراث قناوه، شي استقبال كنتعاملوا معاه. ما عمري الحمد لله تحشمت مع شي صحفي، كنهضر معاه وكنصيفط الانستغرام، تيك توك، كنديرو كاع سميتو الدراري. غادي نهضروا على واحد النقطة اخرى السي علال، نهضروا على واحد المسالة هي انك حاليا في الدورة السادسه، غادي نعرفوا شنو هما الاضافات اللي خديتهم بعين الاعتبار باش ديرهم في هذه الدوره، ولا الا ما خديتي نفس النهج ديال الدورات الاخرين. غادي نكتفي بهذا القدر لان الامور اخرى. إزوران قناوة سي جبالي سي علال، عندي غير جوج نقاط مهمة. المسألة الأولانية هي يعني بغينا معلومات أكثر على الندوة، خصوصا أن هذه الندوة ما كايناش في l'affiche، بغينا الأساتذة اللي غيأطروا هذه الندوة هذه. مسألة أخرى فيما يخص مهرجان التراث القناوي اللي كنعتبروه التراث المادي، وكنشوف واحد النقطة في l'affiche أن وزارة الثقافة غايبة في l'affiche ديالها. السؤال هنا واش هل هي غائبة 100% أو لا طرقتوا الباب ما كاينش شي آذان صاغية؟ بغينا نجاوب لكم. شكرا. فتحه خويا فتحه، جا في الله، جا في رجال البلاد، كاين ينايمي، عبيد وحرار، نساء ودكار، ما فيهم تالي، من والي لوالي الفحل الكبير، سي بوعلام الجيلاني، الله يفيض بحرو، الله يسقينا منه، فتحه المعلمين اللي ماتوا في هذا الحال، الله يتغمضهم في رحمة الله، اللهم تعالى يوسع عليهم ضيقة القبور، والله يجعل لهم هاد الدعوات قوت ونور واتساع في القبور. المعلمين اللي باقيين اللهم تعالى يحفظهم، الله يحفظهم لينا، والله يكبر بهم، والله يكرمهم، الله يعاونهم، كاع اللي تيدير شي حاجة الله يعاونهم، les jeunes الله يسهل.